النبي هذا معاكم الكراكوز شخصيا، الباجي جايد الصبيحية متاع السبسي. تاريخ كبير، انما بحيث تاريخ كبير مع كل المواعيد ناكل. من البيات نخدم، ابو رقيبه نخدم، مع زعبه نخدم، ديما نخدم، ديما نخدم، معنا نقعد بطال معقولة. نرجع لموضوعنا، فهمتني؟ سمعت فما شرذمة ضالة، فهمت لا؟ فهمت لا؟ خرجت في البلاد اسمها وين؟ شو اسمها؟ هي شو اسمها؟ معتصمين، اي معتصمين، قالوا معتصمين في الكامور، فهمت لا؟ في تطاوين. اي هذه التطاوين هذه تنتج في النجمي، تنتج في النجمي، فهمت لا؟ وحني فهمت لا دولة انا، فهمت لا؟ لانه نحب بعض الله من الوسخ نتاع، فهمت الله، نتاع اللاجمي نتاع الواحد نهزوا فيه، فهمت الله، بالكماين نخرجوا فيه، فهمت الله، من تطاوين نخرجوا فيه، من قولي نخرجوا فيه، فهمت الله، من برشا بلايص، فهمت الله، اللاجمي، فهمت الله، فهمتني؟ المهم خارجين، فهمت الله، يعتصموني، فهمت الله، في الشارع، فهمت الله، ويحكوا على التنمية، فهمت الله، ميزيز، فهمت الله، شعب سيخطف، فهمت الله، بالزطلة، فهمت الله، حررت المرأة 3000 حضارة، 3000 عام حضارة، يعني 3000 عام حضارة، فهمت الله، فهمت الله. يخرجوا يحكوا على التنمية، التنمية شنو؟ فايدة في المادة الشخمة، المادة الشخمة، قال، فهمت الله، قال بورقيبة، فهمت الله، قال المادة الشخمة، فبحيث فهمت الله، البترول، فهمت الله، البترول، فهمت الله، هو المادة الشخمة، البترول، فهمت الله. يا يوسف، ولدي يوسف، انا نشوف فيك، اش عامل ولدي، اش عامل؟ اي ولدي حافظ ولدي اش عامل؟ رد بالك على ولدي يوسف. اي جيش، وانا الجيش مش نعبطوا لكم الجيش، فهمت الله، تحرك تتشرك. مالا وينك انت؟ جيش مالا، اسمع، مالا وينك انت؟ شيخ راشد، سمعت اخر نكتة خرجوا علينا فبحيث قال لك في الامارات عندهم الشيخ زايد، وفي تونس عندهم زوز شيوخة زايدين، النبي بحيث الجيش وانا بوشلاغم، فهمت الله، بوشلاغم من دراك، فهمت الله، تحرك تتشرك، فهمت الله.